Allez, Aïsek, Babez. Babez, j'aime bien. Non, une Babez. فكرتوني بواحد اليامات هذه تاع ايساك بابيز باب زوار. مالك كان تما يقرا لي كيما يوسف يقرا في بينك. Ex Babez. Voilà, ex Babez راك في بينك. بينك. Et pour en parler justement باش نهضروا على les activités ديالهم على واحد ليشانج على واحد الفولونتاريا راح يندار وباش يروحوا الناس زعما بغيت فواياج ولا الاخر سهله. ايساك بابيز اجونس فواياج صحيحه. نو جو ريغول. مرحبا بكم. على avec nous هاد الصبيحه سارة بوغيروا. Oui, باش ما bonjour. نغلطش pour pas écorcher. Ça Non, va? non, c'est bon, c'est لاباس correct. عليك؟ Ça va. مرحبا. Merci مرحبا de بك. m'accueillir chez vous. Et ça fait plaisir. مرحبا بك زعما تسمعينا انت. عقبه محجوب. صباح الخير. Monsieur le Président. Bonjour. Président. تاع لايسك باباز اليوم معنا في هذه الصبيحه pour parler justement de هذا l'échange هذا التبادل اللي راح يكون. alors كان تاع لي فولونتير اللي يروحوا مي كاين اوسي لي فولونتير اللي راح يجيو. اكزاكتومون دونك صباح الخير المستمعين جي لا فام. صباح الخير مرحبا. قرب شويه الميكرو. اوكي دونك فوالا حبيت مع الاول برك نبدا ايساك. بون نورمالمون تعرفوا ديجا ايساك. عفوا اسماء جات هضرت لنا على ايساك. عارفه. دونك انا je vais être ما court. تكسرناش برك الميكرو. ها Donc, il faut savoir برك بلي ايساك il faut savoir كاين هذا l'aspect international. Donc كاين plus de 128 pays. Ouais. Bon, هنا en Algérie on est représenté sous l'ADCG, Association de développement de capacité des jeunes. OK. Donc هذا l'aspect international هو اللي حيخلينا نهضروا على l'activité principale تاع ايساك اللي هي l'exchange, l'échange culturel, التبادل الثقافي. في هذا التبادل الثقافي كاين زوج، كاين اللي وين حنا نبعثوا وين حنا نجيبوا. دونك هنا نخلي الزميله تاعي ساره تفهمكم على هذاك شفتوا خضراتو بواحد الخضره عم بالها بلي حيهدر. هاني شوف. عم بالها راح دقت هنا نهضر على هنا نهضر. أوكي. روحي ساره. ها يا صار. كما يقال عقبة عندنا Comme il a dit lui. Comme il a dit lui. عندنا deux types de programmes مع ايساك تاع l'exchange. Alors le premier c'est le volontariat اللي هو تطوع و deuxième c'est professionnel. Alors تطوع c'est quoi? C'est un stage ou là un projet. تروح participer à un projet le pays de notre enfin la personne choisit le pays اللي حابة تروح ليه. تخير la ville, تخير le projet, تخير la période. Donc tout est fait pour mettre à l'aise la personne. وتروح elle va participer dans un volontariat à 6 semaines. Donc شهر ونص يروحوا يكونوا dans une ambiance de volontariat avec d'autres volontaires venus des 4 coins du monde pendant 6 semaines et travailler dans des projets qu'on appelle le GCDP, le Global Community Development Programme. C'est quoi? C'est pour développer la communauté. Donc يروحوا c'est des projets humanitaires comme enseigner les enfants, enseigner une langue, travailler avec une ONG, etc. Il y a plein. Alors justement سمح لي هاد لي بروجي وين يلقاهم كيما تقولي يقدر يخير ديجا شكون هذا اللي يقدر يخير اسكو يكون ممبر في لايساك ولا لا اسكو يكون برك étudiant اسكو يكون لازم يكون étudiant c'est ouvert à tous les étudiants لازم يكون soit étudiant soit يكمل ça fait même pas 2 ans وهاد لي بروجي وين يلقاهم في لا بلاتفورم تاع ايساك باش يقدر يخير كل بروجي يروح Exactement. Donc on va partager la page Facebook وين كاين le lien تاع وين on recrute هذوما les étudiants يلقاو لي شوا. Exactement. وما تسباس كومون اون فوا خلاص واحد خيرته كيفاش une fois خلص نبداو لا بروسيدور تاع لو ماتشينغ. alors يجوز قبل انترفيو مع ايساك باب زوار لازم يكون دابور يكون عنده لو اوكي تاع ايساك تاع لو بي اللي جا معاك صار الانترفيو ماشي معايا مي افيك مون ايكيب مزيان. معاك انت ما نروحش صار على بالي بلي ما راحش نجوز ندير من داك لي انترفيو. alors voilà يجوز une fois هذاك يولي عنده ان ممبر لا بيرسون اللي رايحه لو فولونتير هذا ولا رايح يكون عنده يولي عنده ان ممبر تاع ايساك يولي لو ماناجر ديالو. هذاك لو ماناجر كيس كي va lui dire il va lui présenter les projets اللي يحوس عليهم يقول له alors le يورينتي كوتشي exactement il va lui montrer يقول له زعما حبيت نروح لا تركي ولا حبيت نروح يشوازي لو بيي. هذيك لا بيرسون لو ماناجر يوري له لي بروجي اللي كاين ديسپونيبل في هذيك البلاد. il le met en contact aussi مع les responsables du projet. après يزيدوا يجوز une deuxième interview مع Skype bien sûr parce qu'il peut pas se déplacer. donc une fois يجوز la deuxième interview مع les responsables du projet. s'il accepte حنا on lui donne هما il lui envoie la lettre d'invitation pour le accommodation logement le visa tous les documents comment dire l'accréditation non voilà Accommodation. ماشي accommodation بون معليش كوارد باش يجيبوه يعرضوه يعطيو له باش يسكن ياكل يبات وكلش ويعطيو له فيزا انفيتاسيون. en parlant de وين يسكن il faut préciser واش راح يصرا تما كي يروح. et voilà une fois يروح il sera accueilli par ايساك تاع هذيك البلاد et il sera logé et nourri donc tout est pris en charge. وكيفاش يروح البيي
il paye justement son billet. Ah, d'accord. Il paye son billet et les frais d'inscription qui sont de 6 000 dinars. Il خلط لنا Isaac Babez. Mais une fois le tema, il paye pas pour le logement ou le maklatani c'est fourni par. Prise en charge totale, enfin mis à part le billet. برك la billetterie la plupart يخيروا des destinations où le billet بالك ماشي غالي. Pas du tout. Alors l'année fait on a eu la Malaisie, l'Indonésie, la Turquie. Oui ça. Exactement. C'est une découverte. Exactement. Non, c'est plus l'expérience اللي حتعيشها تما. Effectivement هذيك هي. ماكش رايح جونغ تريح في اوتيل وين تخرج للبحر تعاود تولي لوتيل ديالك نو راك رايح في ان انفيرونمون وين كاين اون كولتور جديده عليك وين راح تلاقى راح ديكوفري بزاف صوالح. يعيشوا dans des cités universitaires, dans des campus, وين يعيشوا؟ Alors qu'il y a plusieurs types de logements. Alors كاين اللي يخدموا مع les cités universitaires, les campus, كاين اللي يخدموا مع les familles d'accueil. Et كاين اللي يخدموا مع les hostels, les motels. Ça dépend le pays. En fait, ça dépend le pays. عقبة par exemple l'année fait, il est parti au Vietnam. Il a fait un طاح stage. فاميليا انا سملاح قالوا لي عقبه قال لك طاح في فاميليا ما شاء الله. ضربوا هذا المسمن هذا البركوكس. قال لك عندهم طفله ثانيه ما شاء الله قالوا له انت عقبه وليد فاميليا باين يعني تحب تجينا بالحسب ونسف. Non, c'était vraiment sympa parce que تماك تعلمت لا كولتور تاعهم كان ان كونتاكت ديريكت وتعلم لا لونغ لا لونغ ثاني تعلم اللغه ما قدرتش كان اي اف يفون صا اي اف يديروا هذا الشيء يبعثوا جوستومون مي بون مي سي كوميم كيما قلنا سي دي فواياج اللي يعلموا بزاف الناس ماشي من غير اللغه مي الثقافه والاكسبيريونس. Il faut préciser بلي حنا دي زيتيديون دونك اي سامبلومون كاع سي دي زيتيديون اللي راهم يديروا هكذا لي زيتيديون الاخرين اللي في البي تاعهم. انا حبيت نعرف بك حاجه ساره اسكو لي زيتيديون هذو لازم يكونوا يقراو غير في اليو اس تي اش بي ولا ميم دي زونيفرسيتي واحد اخرين؟ عندنا des étudiants جاو plusieurs wilayas même بليده كونستانتين اوران سي با ليميتي. On est ouvert à toutes les. Voilà, قعدوا مازالكم راكم هنا قعدوا معنا نعاودوا نرجعوا على نوتر بوين نوتر اسبي نسمعوا ان تيتر جوست ابري عمر عمرني نرجعوا لكم باش نكملوا مع ايساك ان بابل. جيل مورني فوالا ريستي برونشي ليكسكلو عندنا المعلم تاع سعد المجرد لو تو ديرني تسمعوه دون 5 مينوت ايساك بابيز راكم هنا نعاودوا نكملوا الحوار ولا نزيدوا نكملوا الحوار ديالنا. كنا هضرنا على الجزائريين ولا على لي فولونتير ولا لي ستوديون اللي يحبوا يمشيو كاين ثاني اللي يجيو. اكزاكتومون مي قبل ما نروحوا اللي يحبوا يجوا حبينا برك اون سبيسيفي باللي في هاد لي بروغرام ديشونج كاين دو تيب كاين فولونتاريا بروفيسيونيل و ان ستاج بروفيسيونيل. دونك ان ستاج بروفيسيونيل سي انتر 2 mois et 1 an et demi وين ليتيديون اللي عنده الصالير ديالو يخدم في اونتربريز دونك ما يديرش الانترفيو غير مع ايساك اللي راح يروح لها في هذاك لو بيي مي مع لونتربريز اللي راح يخدم اكزاكتومون ويروح تماك يكون عنده الصاله ديالو اللي يكفيه قسم ياكل ياكل يشرب ايتو سيتي سا داير مون اكسبيريونس في فيتنام دونك سي فريمون انتريسون. فاش خدمت انت في فيتنام؟ انفورماتيك سي بروغراماسيون. لا بروغراماسيون اكزاكتومون. الوغ اللي رايحين يجيو كيفاش صرات كيف العام اللي فات كانوا 4 اللي جاو اكزاكتومون دونك كيما قلنا كيما نبعثوه نزيدوا نجيبوا حنا ثاني هنايا واش كي نجيبوهم في لي دو تيب ثاني ستاج بروفيسيونيل وستاج فولونتاريا. فولونتاريا العام اللي فات باغ اكزومبل جبنا 4 هذا العام ان شاء الله عندنا كوم اوبجيكتيف 20 ان شاء الله. كي يجوا هنايا راح يخدموا في دي بروجي دونك في هاد لي بروجي هنا وين نسيو نقيسوا لا سوسيتي ديالنا بهاد لي بروجي. باغ اكزومبل عندنا ان بروجي دراو سمايل اللي هو نروحوا لي زوبيتو وين كاين دي ان بروغرام دو اكتيفيتي اللي راح يديروه هاد لي فولونتير ايترونجي لي زونفون مالاد. كاين ثاني ديسكفر الجيريا وين راح نجيبوا دي زيتيديون ايترونجي هنا في الجزائر باش يروحوا يشوفوا يكتشفوا الجزائر وين راح يفون بروندر دي فوتو يديروا دي ريبورتاج يبوبليوهم في سور انترنت هكذا يسمعوا الناس بالجزائر و بروموفوار لو توريزم سور الجزائر. والنقطه الثالثه وكاين ثاني اتش اي فور يوث هذه وين ندو وين كاين اونفا كاين اتش اي فور يوث كاين ارت سكول عندنا بزاف لي بروجي راح نجيبو فيهم. الفو بوك سافوار بلي كي نجيبو هاد لي فولونتير لازم لنا دي هوست فاميليز وين راح دي فامي داكوي وين راح نخلو عندهم هاد لي هوست فاميليز فامي داكوي دونك العائلات عندهم يسكنوا هاد لي زيتيديون باش دونك حنا نسيو نديرو لا بروموسيون ديالنا باش نسيو نجيبو لو ماكسيموم. دونك الا كاين دي فامي اللي حابين يكتشفوا اللي حابين يجيبوا عندهم ان فولونتير وين راح من بي واحد اخر راح يقدر يعيش عندهم ولا يكتفلوا بهم في هذيك لا بيريود.
اكزاكتومون هذاك الوقت. ما يتكلفوش به با فريمون بزاف لو ماكله غسل العشاء برك ما يخلوش برك يغطوه ساعه ساعه يديروا الشونج يديروا معاه الشونج. ويلا طحنا في واحد وكال يا اخو كيفاش نديروا ليه مو Non, on se met d'accord d'abord مع les familles قبل ما. العام اللي فات 4 اللي جبتهم العام اللي فات كيفاش درتوا لهم؟ كانوا عندنا دي ممبر وكانوا قادرين هما اللي يتكفلوا بها. دونك هذا العام كاين شحال؟ كاين ان شاء الله 20 ان شاء الله. العام اللي فات جاونا من لا روماني من لا تركي لا تونيزي اي فنزويلا فوالا. وهذا العام مازال ما بانش. بون كاين دوكا الاسبان كاين ليجيبت كاين واحد 4 جايين الله يبارك لي ليجيبسيان. هذوك بعثهم عند الرياض يا اخي عنده له ساعه كذب دوك يبداو يبعثوا انا بعث لي هذاك تاع واسمه تاع الاولين سبنيولي. اون فا بوبليي جوستومون لاباج ديالكم على لاباج تاع جيل مورنينغ باش لهم يسمعوا فينا يقدروا يلقاو كامل المعلومات اللي كنا مديناهم في هذه الصبيحه وبوركوا با يتصلوا بكم باش الا كان حبوا هما ايميل ولا دونك لي زيتيدون يحبوا يروحوا ثاني كونتاكتيونا تماك. اون توكا رانا حاطين كاع لي بروموسيون تاعنا في هذيك لاباج فيسبوك. دونك جوست بور كونكلور برك هادشي مازال ما كملتش راه اوكي. دونك كيما قلت لك لو كنشوفوا برك واش رانا نديروا كاع في ايساك راح تشوف باللي رانا نسيو نمدوا ان امباكت ديريكت وانديريكت على السوسيتي ديالنا. باغ اكزومبل كي نجيبوا هنا لي زيتيديون ايطونجي كيعاودوا يولوا راح يسمعوا بالجزائر كيما صارت العام اللي فات مع لا فنزويلان هذيك كلها تكون او فات اون اسباني وين هي بعثت لنا زوج من تماك الغاشي كاع تحكي لهم على الجزائر. دونك راح نسيو نبدلوا ميم لو كان بشويه بالعقل ليماج تاع الجزائر برا اكزاكتومون. وثاني لي زيتيديون تاعنا كي نبعثوهم راح يولوا هنا الى راحوا ستاج بروفيسيونال راح يولوا بان اكسبرتيز انترناسيونال اللي حيعاونهم هنايا باش يلقاو خدمه. وثاني كي يروحوا فولونتاريا سي اون اكسبيريونس بروفيسيونال و بيرسونال كي يجوا هنا سونريشيسي في البلان هيومان يولوا يكتسبوا. ولي بروجي اللي نديروهم نسيو نتوشوا بالمصريين ان شاء الله. دونك هذا واش هادشي كاع يعطيك الصحه. ميرسي بوكو. عقبه محجوب نذكر بريزيدون مسيو البريزيدون تاع لايسيك باباز باباز اي ساره اللي كانت معنا ساره بوغيروا اللي هي مسؤوله ريسبونسابل تاع فولونتاريا اللي راهم جايين ماشي اللي راهم رايحين. لا لا رايحين اللي راهم رايحين ساره اللي راهم رايحين. داكور اوكي يعطيكم الصحه. ميرسي اللي جيتونا في هذه الصبيحه. ا تري بيانتو ان شاء الله. دونك لاباج فيسبوك خلاص عطينا لاباج دونك ايساك باباز دوك نعاودوا نبوبليوها على المورنينغ على لاباج دي مورنينغ. ميرسي ا فو يعطيكم الصحه. انتم اللي كنتوا تسمعوا فينا ريستي برونشي سي تو دو سويت.